شاهد والي ولاية أدرار يقسم ويتوعد المستفدين من السكنات بدون حق، سيتم إقصاؤهم. شاهد الفيديو ولا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. مازال التحقيقات متواصلة، والله العالي العظيم، والله العالي العظيم اللي ما عنده الحق والله ما يقعد في القائمة. ونزيدكم حاجة، اللي عنده قرار تاع سكن ريفي وخارج والله نقلعه، والله ما يقعد. عندي سلطة الإمضاء وعندي سلطة الإنهاء وعندي سلطة المنح وعندي سلطة الإلغاء بالقانون، مانيش متعسف. كاينين اللي خرجوا في ال fichier عندهم وردوهم، كاين اللي زايد في مانيش عارف واش وبدلوا له la date naissance، كاين اللي عازب ردوه متزوج ردوه عازب، كاين اللي بدلوا له ال E بال F، راه ناسي بلي انايا نضرب bouton نجبد l'état civil. وداير رؤساء الدوائر غادي راه داو déjà التعليمه، هذا هو مديرية السكن. وبالنسبة لهذه القائمة je vais prendre des décisions في البلدية نتاع اضرار وفي مديرية السكن وفي مديرية الصندوق الوطني، وين ما لقيت ال problème والله ما نخلي بنادم، والله اني نقولها في هذا المجلس وتسمعني الناس، parce que نهار اللي نحس باللي واحد او خرب فيا على حاجة انا خاطيني ما فياش، انا ماني جاي لا نطرافيكي لا ندي دار لا ندي الدراهم، انا اللي جاي نخدم ونروح ونماركي التاريخ مع ناس. هذه هي المهمة رقم واحد نتاعي، عندي ثقة تاع سيد رئيس الجمهورية. انت لا راك باغي انت نعطيك وانت دير وانت دير، اللي راه منتخب يمثل الشعب ماشي يدمر الشعب. الفيسبوك دار حاله على بعض الاسماء، انا حتى واحد ما قلت له العمرة من العائلة الثورية ولا الناس الهروب للامام، قائمة دارها الوالي عطانا سيدي، اقسم بالله ما درت قائمة انايا نتاع الدار في لا في الكاتبين ولا في هذه، نستلم القوائم نفوتها الفحص. انا كي نكتب عندي courage، انا كي نكتب على ارملة تاع شهيد، ولا كي نكتب على مراة في حاله اجتماعية، ولا رئيس مجلس الشعبي الولاية يكتب لي على حاله اجتماعية نكتبها باسمها، قال تفضل سكن هذه وهاك الاعانة، نكتبها في البريات تبقى للتاريخ. عمري ما.